صار لك جد معرس؟ صار لي سنة تقريبا. وين كان غير يجي يعني بعده بالطريق؟ ايه هاي ما بقى شي كم يوم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ولد لو بنيه؟ لا ولد. أوه، تسميه؟ طلع شو. راح اسميه شهم. حلو يا واد. لا سويت له سونار، قال شنو خالو المرة تدخن جقاير، شو هذا نيكوتين وبطني هم أدري شنو. جرتين زوده. نفس الرقعة عيني، نفس الشام والله. وعلي قالت يمكن حامل مسجل. لا اهم شيء الصحة والعافية. انا اعلمك، خلينا نطلع نسوي محتوى. اي هالنودي التباعد بك مجال كلش طويل لان راح تجيك سلالة. راح اعيد الامجاد، خف واحد من اخوتي يجا إيه، ولا وعلي. دملح.